موال وتقطوقة لصلاح جهين الاسم زي الجواهر في الظلام يلمع تسمع كلامه ساعات تضحك ساعات تدمع شاعر عظيم الهبات معنى ومبنى يا خال يشوف اذا عتمت وتشبرت لحوال كأنه شاعر ربابة ساكن الموال يقول وحتى ان ما قالش تحس انه قال ولا يقول من الكلام الا اللي راح ينفع والاسم زي الجواهر في الظلام يلمع المسألة مش قوافي قد ماهي رؤى الكون في ايد البصير اصغر من البندقة ودحكة الفيلسوف متجمعة من شقة تفتحها تقفل عليك مسادة ولا صباح والصد وسط الفرح زغروتة ولا نواح يا بهجة الدنيا يا غنيوة الافراح اكلوا تمورك وراضي لو صبوك بناءه والمسألة مش اوافي قد ماهي رؤى نزل من بطنه امه بصراخ موزون مقفة وكأن فنه دمه وتقيل مع انه خفة واسمه صلاح الجهين من صغره اخر شقاوة ولوه امور عجيبة يرسم رسومات نقاوة ويقول حاجات غريبة تأليف صلاح الجهين يتيقلك مكشر هو بيتحك لجوه وحتى لو يكركر الوش هو هو ماركة صلاح الجهين والده وانا شفته قاضي يزوره في مكتبه ابويا دايما راضي وانا نفسي اكتبه وامضي صلاح الجهين يرسم يقرى الشوارع والخلق في الحواري وفي النظر كان بارع للبايع واللي شاري ويرسم يا صلاح الجهين وانحب الرسمة تنطق يرسم واحد تخين تتحير لو تدقق ده سعيد ولا حزين تلاقيه صلاح الجهين يرسم يرسع ورقته يبعدها ويقربها ويسألنا انبسطته كأنه بيقربها فينا صلاح الجهين وكان يغني وطنه بقلبه وبضميره وكان عايش في زمنه مش في زمن حد غيره ما سموه صلاح الجهين وتعالى شوف يا صلاح اللي جرى من اللي كان سرقوا لون الصباح وبهجة المكان ومكان صلاح الجهين الظلم كبر وسادد مصرك ما عادتش هي أديق من الأصايد ووسع من ربعية كتبها صلاح جهين عاش عمره يشبه نفسه وفي صدقه شخص عادي أمله رماه ليأسه قال لك بلاش السنة دي ورحل صلاح جهين وكل ما جسده غاب الراجل الأصيل يحضر من الغياب حانن لنهر النيل ومضت صلاح جهين 15 أكتوبر 2009 اشتركوا في القناة